بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. واد proposer عليا، قال لي الكابل كي نخدم تاع ال Accent هو من البعيد من البليده. معليش، انا غادي ندير له الفيديو هذا، زيد انا نقسمها للجماعة باش الناس تعرف. بداية، يعني بداية تاعك انت قلنا نقي، nettoyage، نقي عندك في les ولا نقي هنا، نقي هكا. الا صبت هذه مكسرة، هذه مكسرة هنايا، شريها، روح عند الناس اللي يبيعوا soit les pièces من Montaplast، قولوا بيع لي هذه، بيعها لك. تجي هنا، هذو انا نخدمهم ب la main، الا انت تقدر تخدم ب la main تبعها بالواد. ولا ستا خاسرة بزاف ما تركبهاش، تركبها الكابل يدير يطلع فوق خوه ويدير لك ال retour. هذه الزوجة الثالثة هنا نلقاو الثالثة. اش دير؟ جيب perceuse، poser على دوك اللحم، perceuse ولا la main، حك هنايا شغل عندها ريفي، قلع الاول وقلع الزوج، من بعد نحيه. ملي تنحيه اش دير؟ تقلع واحدة، زوج، ثلاثة، حشي لها زوج بولونات كيما راني داير لهم هنايا، تشوف فيهم هنا كيما راني داير الساعة. من بعد اش دير؟ تجيب الكابلي تاعك، هذا كابلي ركبوه هكا. أسامة، السلام عليكم. السلام عليكم، كيف أخبارك الشيخ؟ كيف داير؟ الحمد لله. لاباس. لاباس، الله يعاونك. رحم والديك. كم ملاح؟ الحمد لله. هيا. الحمد لله. ما ترميش. دقيقة برك. الحق شوية، الحق شوية بزاف، الحق بعد ما شفت بعد ما شفت نديرو فيديو. خليه هنا. ياه. خليه هنا. هذا الرسول ما تقيسوش، زيد هذا وزيد هذا، جيب هنايا. ماذا بيك تكون عندك collier serrage كيما هادي. marteau راه فما، جيبوا لي خويا، لا راه فما، ها راه marteau، ها. ها كي دير لها. دوك نجي الشيخ، اسمح لي برك، سمحوا لنا برك، والله ندير فيديو هنا. ضرب هنايا، في اليوتيوب ما يوليش كيما هاك، يفوتها هاكا. دخلها هنايا، جاتك هنايا ما تقدرش تدخلها، اش غادي دير؟ خليها يمشي هكا. اش دير؟ تجي هنايا كيما انا عندي تجي هاكا، نقص منها، شوف لا est-ce que تدخل ولا لا، بس شوية. ديرها حامية باش تعاونك. هاك جبني شوية ما بالخف، ديرها هنايا هاك كيما ضرب، شوفها دخلت الروح، دير لها نص دورة، parce que كل l'auto كي تخدمها كيما Accent تخدمها بنص دورة هي الأولى خير. خدمها بنص دورة، tendez câble تاعك، هاك كابل تاعك جيبها هنايا، ديرها هنا في هذا الواد وخرجها هنايا، هنا لازم تخرج. بعد هذا هنا كاع المستحيل، دير نفس المسافة تاعك. هنا شنو دير؟ هنا جيب الكلية تاعك دروك، هذه ما تخليهاش تهرب لك، تجيب المسافة تاعك ودير هنا حسابك. شتها وين راه؟ هنا، هنا نقطع، نجيب collier serrage تاعك، هاي collier serrage قلت لك شريها. تنبع سامي عند اللي يبيع. هنايا شوية هذه شوية نقص عليها، عوق شوية هنايا نحن نقولو. voilà نجي هنا ندور هكا البلاصة تاعك شوية باش نفهمك. الكابل تاعي هنايا، الكابل دير هنا هاكي نخدم. هاني شوية donc دخلنا هنا ثاني كاب كيما الساعة كنا نهضرو هكا باش تفهم. ال ressort هذا دخل كيما هكا، يطلع هكا، ها. فوت الكابل تاعك فوتو هنايا. هنايا هذه فوتو على هذه كل serrage، لا مثلا كل serrage ما تخدمش بال crouette، تجنب ال clou هذاك ال clou عنده في ال accent ما يصدق لك شيء. عندك collier serrage spécial تاعها. ضربة صحيحة. روح هنايا، voilà جيت هنايا، voilà العملية كيما تاع الأولى نديروها. نروح نكوبي فيديو، دير نقص منو كيما النهار الأول، شحال ندير دروك. دوك نجي هنايا نفتح هاد la poulie، تشوف الدورة، بسم الله، نعطيه هاكا، نعطيه هنا تكون الأولى يروح بنص وهذا يروح بنص دورة هكا باش تفهم كل واحد بلاصتو فين نخدم. نجي هنايا ندور هكا، شنو ندير في هذه الحالة؟ الكابل يكون tendu هنايا، شوف هذا يطوندي وهذا ما يطونديش، شنو دير؟ قلع هنايا في هذه الحالة دي، قلع هنايا ندير هكا، شنو دير؟ طوندي الكابل، فاهم هكا. شتو كي طوندا نروحو حشيها له، نقضبها هنايا وخليها له هنا، ها طوندا. نقطع هذه الزيادة الكابلية اللي بقات لي، نقطعها نرميها، نرميها هاكي. دوك نجي هنايا دروك شتجي تجي هنايا ثاني قبل ما من العملية، نفس العملية ونفس يجي هكا. تقلع هذا الموصل الباقي زيادة، عوجها شوية كيما حكينا الأولى هكا. ادير دروك هنايا صاي voilà، قلعت هنا، قلع دخل هنايا. دوك تجي هنا الدورة هنا شوية، هنا نفهمك أكثر. شدير بسم الله، كف الأول الثاني الرابع الخامس، دخل هنا. دخل هكا هنا، attention هنا في الكهف ما ديرش كيما هكا، تخليش كابل يتلاقى مع خوه، لازم الكابل كل واحد يعزلها وحده، معناه كل واحد يخدم خدمته. شدير انت ركبت كابلي تاعك هاكا وما راش مطوندي هذا زعما ما باش شوف يعني باش نوري لك انت كي تخدم وصاي. هنايا في ذي الحالة سطو هنا ناقص، شدير قلع هنا. اقلع هنايا سكورة، خص شوية طونداج. واللي واحد ما تجيش. نقيسنا صرنا 2 سنتيم، ها طلعنا منو 3 سنتيم ولا 4 سنتيم. نجيب هذه نعاود نديرها نحيها. هنا شاد دروك، دروك تجي هنا كيما الاولى، سهلة مهله والله. عاود ها دير rouler على الكابل على la roulette، روح هنايا هي بالطريقة هذه، شوف الطريقة هذه 100%. استعمل شوية قوة هنا شوية جهد. هالكابلي هودي هذه، جيب شوية بال marteau، ضربها هنا بال marteau. دير un creux تاعك هنا، creux تاعك هنايا، ركب صوالحك والسلام عليكم، خدمتي وسهلة منها. واللي ما يعرف شي ولا يعيط براني، اللي يكون بالمرة برا جزائري يعيط لي نوريكم نخدم 12 دقيقة ندخل moto place تاعي.